الخير، صباح الخير، بونجور بونجور. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. جيسبر كو vous allez tous bien. ميرسي كي راكم مشتركين في القناه ديالي، واذا ما راكوش مشتركين نقول لكم abonnez-vous parce que le contenu de ma chaîne à mon avis est très intéressant, ou ce qui va venir inchallah le sera encore mieux. في هاد لا نوفيل فيديو راني نحضر في كعكه يذوب شوكولا اللي محشيه بون كوش تاع لي بانان تاع البنان. Donc c'est un cake fourré avec une couche de banane. C'est très délicieux. ننصح اي واحد باش يجربها parce que il ne sera pas du tout déçu. نبداو بلي زانغريديون بالمقادير. باش نديرو لو كيك ديالنا نسحقو 220 غرام دو فارين، 220 غرام فارينة، 150 غرام دو سكر، 150 غرام تاع السكر. نسحقو 4 او اونتي، 4 بيضات كاملة. نسحقو 2 كويير سوب دو كاكاو دو بودر كاكاو، 2 ملاعق كبيرة تاع الكاكاو. نسحقو 2 cuillères à soupe de beurre fondu، 2 ملاعق كبار تاع مارغرين ولا زبدة ذايبة. نسحقو 15 غرام دو لوفور شيميك، 15 غرام تاع خميرة كيميائية تاع الحلويات. و ايفيدامون في كامل لي غاتو نسحقو اون بانسي دو سال. في كاع الحلويات نسحقو رشه تاع ملح. لا بروميير شوز افير هي انه نخلطو البيض 4 بيضات مع 150 غرام تاع لو سكر، نخلطوهم بلو فروي ومن بعد بلو باتور الكتريك حتى يولي هذاك لو ليكيد رايح شويه vers la couleur blanche. يولي ترو كلير هذاك لو ليكيد. هذه الخطوه مهمه بزاف في الكيك. كي نخلطوا البيض مع لو سكر فو نطولوا شويه باسكو هذا هو اللي راح يحدد اسكو الكيك راح يكون خفيف ولا لا. La première chose à faire serait de mélanger soigneusement les 4 œufs avec les 150 grammes de sucre avec une spatule et ensuite avec un batteur électrique. هنا نزيد 2 ملاعق كبار تاع الزبدة الذايبة أو المارغرين. Là je rajoute 2 cuillères à soupe de beurre fondu. هنا نزيد 220 غرام تاع الفارينة اللي غربلتها من قبل. Je rajoute mes 220 grammes de farine que j'ai déjà tamisé auparavant. رشة تاع ملح، une pincée de sel، 15 غرام تاع خميرة كيميائية، 15 غرام de levure chimique، 2 ملاعق كبار تاع الكاكاو، 2 cuillères à soupe de poudre de cacao. Je mélange avec la spatule et ensuite avec un batteur électrique. نخلط لا سباتول وبعدها بالخلاط الكهربائي حتى تحصل على هاد العجينة بهاد لا كونسيستانس، عجينة متجانسة. بعد ما خلطتها بالخلاط الكهربائي وبعدها نحكم أمول كيك
نديرلو ندهنو بالزبدة ومن بعد بلا فارين من الفوق ونحط فيه الكيك ديالي ونحطو في الفرن لمدة من 20 دقيقة إلى 30 دقيقة. بعد ما حطيت الكيك ديالي في الفرن، هنا راني نحضر في لو سيرو اللي راني رايحه نشمخ به الكيك ديالي باش يجي مويلو، باش يجي طري. دونك درت كاس تاع الماء ومن بعد نزيد عليه نصف كاس تاع السكر، يعني ندير كميه تاع الماء وندير نصف الكميه سكر. Donc je prépare le sirop avec lequel je vais imbiber mon cake pour qu'il soit moelleux. Donc je mets une quantité d'eau dans une casserole et je mets après la moitié de la quantité de sucre. من بعد ندير النكهة تاع الموز، لأنه راني رايحة نحشي الكيك ديالي بالموز. لا j'aromatise mon sirop avec quelques gouttes de l'arôme de banane et je mets sur le feu pendant 2 à 3 minutes ونحطها فوق النار لمدة تاع 2 إلى 3 دقائق. هنا راني نحضر في الكريمه اللي راني رايحه نحطها مع فلاكوش تاع لي بانان، فلاكوش تاع الموز. دونك ديت حوالي 250 غرام تاع لا كريم ماسكاربون، زدت لها نصف كاس تاع الحليب بارد، لازم يكون بارد، و80 غرام تاع سكر ناعم، سكر غلاس، وبيان سور قطرات من نكهة الموز. نقدروا نديروا لافاني، نخلطهم مليح بلا سباتول ومن بعد نخلطهم بالخلاط الكهربائي من 5 إلى 7 دقائق. Donc là je suis en train de préparer la crème dans laquelle je vais disposer mes bananes. Donc je mélange environ 250 g de crème mascarpone avec un demi-verre de lait frais et 80 g de sucre glace avec quelques gouttes de l'arôme de banane. Je mélange avec la spatule et ensuite avec un batteur électrique environ de 5 à 7 minutes. فوالا الكيك ديالي طاب. شوفوا بلي ما طلعش بزاف اكسبري، يعني عمدا ما درنالوش بزاف الفارينه، ما درنالوش بزاف لا لوفور باش ما يطلعش بزاف. دونك هنايا نحكم لو سيرو اللي طيبته من قبل ونبدا نشمخ لو كيك ديالي. Donc je commence à imbiber mon cake avec le sirop qu'on a déjà préparé auparavant pour qu'il soit moelleux. بعد ما نشف شويه هذاك لو كيك ديالي مور ما درتلو لو سيرو، نحط هذيك لا كريم اللي وجدتها من قبل وفوقها نزيد لي طرونش تاع لي بانان.
Donc après avoir imbibé mon cake avec le sirop, je le laisse un petit peu sécher, on va dire. Ensuite, je mets une couche de la crème mascarpone et une couche de banane, de tranches de banane. En ce qui concerne le glaçage, فيما يخص le glaçage أنايا نستعمل طريقة واحدة وما نبدلهاش باسكو ناجحة بزاف. نحكم نصف كأس تاع لا كريم فريش تاع كريمة سائلة، نسخنها وبعد نحط فيها هذيك الشوكولا ديالي بعد ما قطعتها إلى قطع صغيرة، وابخي نزيد ملعقة كبيرة تاع الزيت. هاد الملعقة تاع الزيت هي اللي تخلي لو كلاصاج ديالي يجي شوية يلمع. فوالا دونك نقلي لو كيك ديالي بهذيك لو شوكولا ومن بعد نحطوه في الثلاجة. دونك pour ce qui concerne le glaçage, j'ai mis 250 g de chocolat noir dans un demi-verre de crème fraîche déjà préchauffée avec une cuillère à soupe d'huile. Ensuite, je couvre mon cake. Une fois l'opération terminée, je le dispose dans le réfrigérateur pour 3 heures ou même pour toute une journée. فوالا لو كيك ديالي ما خرجته من الثلاجه. بون انا خليته 3 سوايع في الريفريجيراتور، تقدروا تخلوه بلوس قد ما تخلوه قد ما لو كلاصاج يشد روحو مليح. دونك فريمون لو كيك خرج هايل. نخليكم تتخيلوا لو غو تاع لو شوكولا مع هذيك الطبقه تاع الموز ولا كريم ماسكاربون. نخليكم تتخيلوا كيفاش العجينه تكون طريه باسكو شمخناها بهذاك لو سيرو تاع اللي فيه الريحه تاع الموز، اللي فيه النكهه ولا غام تاع الموز. دونك كل حاجه في هذا الكيك يسهل. سي بور سا ما طولوش وجربوه و جو سوي سور كو يعجبكم. نورمالمون راني وريت كامل لي ديتاي تاع لا روسيت. واذا عندكم دي كيستيون ولا ما فهمتوش هكا دي بتي ديتاي في لا روسيت، جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون باش نجاوب لكم في لي كومونتير على كامل التساؤلات ديالكم. فوالا نقول لكم ميرسي على المشاهده، ميرسي pour le visionnage de ma vidéo. إذا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش دو لايكي دو كومونتي. abonnez-vous à ma chaîne. ونقول لكم à la prochaine vidéo إن شاء الله.